إذن البداية بآخر أخبار الكرة الإسبانية، حيث أعلن برشلونة عودة مهاجمه الفرنسي عثمان ديمبلي إلى الملاعب بعد تعافيه من الإصابة. ذكر بيان النادي أنه بإمكان المدرب فالفيردي الاعتماد على الجناح الفرنسي عقب تعافيه من إصابة على مستوى الفخذ اليسرى. وكان ديمبلي قد تعرض لتمزق في عضلة فخذه اليسرى ضد ختافه في 16 من سبتمبر من العام الماضي، ليضطر لخوض عملية جراحية في هلسنكي بفنلندا غاب على إثرها لنحو 3 أشهر ونصف عن فريقه برشلونة. إذن نرحب من جديد بضيفنا في الاستديو الكابتن سعيد رزقي. سعيد، نتحدث يعني بالتفصيل عن عودة عثمان ديمبلي. كلنا نعرف أن اللاعب تمرد أيامه في دورتموند ولم يتدرب، وربما هذا ما أثر على أنه جاء يعني مندفعا لبرشلونة حتى يثبت أن الملايين التي صرفت عليه أنها مستحقة، وبالتالي تعرض لإصابة سريعة جدا. هل في نظرك عودة ديمبلي الآن ستكون مغايرة عن قدومه الأول لنادي برشلونة من دورتموند؟ بكل تأكيد أن العودة ستكون مغايرة، لأن ديمبلي الحين وأصبح لاعب برشلونة. في السابق كان حلمه أن يلتحق بالفريق، وبالتالي التمرد أثر عليه بدنيا وكذلك حتى من الناحية المعنوية، والانتقال شكل له تلك الصفعة أو ذلك الفارق بين الأحلام وكذلك تحقيق الحلم. فديمبلي واحد من اللاعبين الذين يتميزون بالسرعة والقوة، وكذلك لاعب حتى ولو أنه يعني تألق في دورتموند رغم صغر سنه، إلا أن الآفاق مفتوحة أمام هذا اللاعب، خصوصا أنه سيلعب مع فريق برشلونة المتوهج خلال هذا الموسم. وهذا من حظ هذا اللاعب أن برشلونة في أحسن مستواه، واللاعبين كلهم يقدمون مستويات جيدة، أي أن ديمبلي لن يتعب ولم يتعب في إعطاء المجهود أو الإضافة الكبيرة والإضافة المتوخاة ويعني التي ينتظرها كل سواء عشاق برشلونة وكذلك الإدارة التي قامت باستقطاب هذا اللاعب. يمكن أن نقول أنه استقطابه جيد. ديمبلي واحد من الدعامات الأساسية المستقبلية لفريق برشلونة، وهذا هو البناء الجيد، أن برشلونة أصبح يجدد الدماء وأصبح يعتمد على لاعبين صغار السن في وقت الذي يمارس فيه الكبار، وزال حضور النجوم الذين قادوا التيكي تاكا في السنوات السابقة. نعم. إذن بعد انقضاء 17 جولة من الدوري الإسباني، حلق برشلونة خارج السرب مهيمنا على الصدارة، ولم يستطع أي فريق إلحاق الخسارة به منذ كأس السوبر الإسبانية مطلع الموسم. وحاول أتلتيكو فالنسيا اللحاق به، لكنهما وضع حدا لسلسلة النتائج الإيجابية والتاريخية بتعرضهما للخسارة. حال أبرز الأندية الإسبانية نتابعها سوية في التقرير التالي. حتى الجولة 17 من الدوري الإسباني يبدو أن برشلونة في طريقه لإنهاء أمر المنافسة على اللقب، تماما كخطى غوارديولا مع السيتي. فالفريق الكتالوني حلق وحيدا بالصدارة، ولم يستطع أحد إلحاق الخسارة به. فقط أتلتيكو مدريد وفالنسيا وسيلتا فيغو استطاعت أن تتعادل مع المتزعم الذي حقق 14 انتصارا بأقل التكاليف والمجهودات رغم بعض العقبات والصعاب، أبرزها تمثل في الإصابات والغيابات لأشهر. والحديث هنا عن خليفة نيمار في مركز الجناح الأيسر عثمان ديمبلي، ومواطنه أومتيتي في الدفاع. صحيح أن فالفيردي ابتعد في الريادة بوجود نجم بحجم ليونيل ميسي، متصدر هدافي الدوري في الموسم الماضي والحالي، والمتوهج بتحطيم الأرقام التاريخية لأساطير كروية من داخل وخارج إسبانيا. لكن العملاق الألماني في حراسة المرمى تير شتيغن أيضا قدم أداء مبهرا محليا وقاريا. ضربة كلاسيكو الظهيرة لريال مدريد كشفت الخلل الكبير في خطوط الميرينجي، ووضعت زيدان ولاعبيه تحت المجهر بخسارة ثالثة وب4 تعادلات في موسم يحتل فيه الملكي بطل الخماسية في العام الماضي المرتبة الرابعة مع مباراة مؤجلة. من جديد نرحب بك سعيد. سعيد، هل يمكن أن نقول أن برشلونة هذا الموسم ربما يفوز بأسرع دوري له في تاريخ الليغا الإسبانية؟ وبرشلونة حقق كل الألقاب، حقق كل الأرقام. ميسي
يعني يمكن أن نقول أنه كسر كل الألقاب الموجودة، فبرشلونة يمكن أن يحقق هذا اللقب ويبقى تاريخيا، حيث أنه سيصبح أسرع لقب فريق لم ينهزم إلى يومنا هذا إلى حد الدورة الأخيرة. برشلونة عكس السنوات الماضية فريق متوازن، خطوطه دائما متقاربة، فريق لديه عناصر يؤدون بشكل جيد خلال المباريات، عكس الأندية الثانية. شاهدنا أن فالنسيا أصبح هو النادي الذي تسيد وخطف يعني الصدارة. هو ما ساعده أيضا أن كل المطاردين خسروا في الجولة الأخيرة. هو فاز على الريال وفالنسيا خسر وأتلتيكو خسر، وهذا يعطيك يعني الأخ اسماعيل يعطيك بالملموس إشارات كبيرة نحو اللقب، أن برشلونة يسير بخطى حثيثة نحو تحقيق اللقب. ريال مدريد في أسوأ حالته، أسوأ انطلاقة يمكن أن نقول لريال مدريد منذ يعني سنوات. أتلتيكو مدريد الذي عاهدناه متوهجا ويخلق دائما المفاجآت، كان الفريق الذي يضغط على ريال مدريد وبرشلونة من أجل تحقيق اللقب. اليوم نشاهده أقل مستوى من الماضي. كذلك فالنسيا بدأ يتراجع بعدما كان فريقا يعني الكل انطلاقة صاروخية وجنونية. فاليوم يمكن أن نقول أن برشلونة يسير في الطريق الصحيح ويسير ويقترب بشكل كبير من تحقيق اللقب. لكن لا ننسى أن الموسم الماضي كان برشلونة أيضا مبتعدا من فارق 13 نقطة، يعني خسر، بقيت له فارق نقاط 9 نقاط عن الريال، وبدأ يخسر نقاط شيئا فشيئا إلى أن فاز الريال. ولكن الريال يختلف، الريال السنة الماضية ليس هو الريال السنة هذه. الريال السنة الماضية كان متوهجا، كان لديه خط هجومي قوي جدا. سنتحدث عن الريال بعد قليل إن شاء الله.